خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله، حياك الله. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الرحمن علم القرآن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله، حياك الله. ما شاء الله، مرحبا. الله ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. الله أقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان. والحب ذا العصف والريحان والحب ذا العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان. والحب
بسم الله الرحمن الرحيم 5 মিনিট 5 মিনিট না অসুবিধা নাই 5 মিনিট উনি আমাদের ভাই আলহামদুলিল্লাহ 5 মিনিট কি বলেন খারাপ লাগে না ভালো লাগে এই ব্রাহ্মণবাড়িয়ার মুসলমান খারাপ লাগে না ভালো লাগে আল্লাহু আকবার بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النافثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس মাশাআল্লাহ ملك الناس الله إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في
সাদাকাল্লাহুল আযীম। যেহেতু আজকে